اس ام سي اس 4. ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا السيري دو اليوم. ليكزارسيس 1 في السيري قال لك l'expression montre que le volume total V d'une solution يعني contient N 2 mol d'acide acétique dans 1 kg d'eau. Ça veut dire 1 kg كيساوي 1 لتر مزيان إيضوني à 25 degrés Celsius. دونك غادي نخدمو exercice 1. مزيان شنو عطاوني في توتال لو فولوم توتال. دونك في توتال شحال تيساوي هي 1002.935 زائد 51.832 ان 2. عفاكم بغيتكم تركزوا ليا على هاد ان 2 صافي مزيان زائد 0.139 ان 2 او كاري. هاد التمرين هذا التمرين الاول والتمرين الثاني ديما كيتحطوا في ليكزام، ديما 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 غير هذه اللي كتغير، هاد الفولوم توتال هو اللي كيتغير. مزيان دونك شنو مطلوب مني هنا؟ قال لك établir donc première question قال لك établir l'expression دي فولوم مولير بارسيل. دونك انا غادي نقلب على V1 بار اي V2 بار، V1 بار اي V2 بار. مزيان مولير بارسيل دولو اي داسيد اسيتيك. تنقلب على V1 بار اي V2 بار دولو اي داسيد اسيتيك اون فونكسيون ديالاش هادشي كامل هادو اون فونكسيون ديال دو N2 لو نومبر دو مول N2. مزيان دونك شنو كنعرف انايا، شنو كنعرف في لي غولاسيون اللي عندي؟ الا بغيت في ان بار مثلا نمشي، كاين اللي غادي يمشي غادي يقلب على في ان بار. دونك دابخي لا غولاسيون شنو كتقول ليا؟ في ان بار كتساوي هي ديلتا في اولا دي دو في على دي دو ان اش. شنو عندي؟ في ان شنو غادي ندير هنا؟ ان ان. مزيان ان 2 كونستانت. مزيان واش يمكن لي نحسب في ان بار؟ واش يمكن لي نحسب في ان بار؟ انا كنشتق بارابور ان 2. شنو عطاوني هما في التمرين؟ شنو عطاوني في التمرين؟ عطاوني ان 2 ماشي ان 1. دونك ما يمكنش ليا نبدا نحسب في ان بار. دونك في ان بار ما يمكنش ليا نحسبها بهاد لا غولاسيون هادي. مزيان دونك غنمشي نحسب في 2 حيت كاين اللي غادي يمشي غيقول لك لا خصني نحسب انا في ان بار ونستنتج في 2. لا غادي تحسب في 2 بار وغادي نستنتجو في 1. مزيان حيت في 2 بار يمكن ليا نحسبها. الا درنا في 2 بار شحال غتساوي؟ هي دي دو في على دي دو ان 2 ان 1 كونستانت. مزيان دونك هادي يمكن ليا نحسبها. شنو غتعطيني؟ دونك في 2 بار شحال غتساوي؟ الشق هذا هادي سيتيون كونستانت ما فيهاش ان غتساوي زيرو. هادي اون فونكسيون ديال ان 2. دونك بحال الا عندك دو زيكس بغيتي دير لها بريم، دو زيكس بريم راه هي 2. مزيان حتى هادي شنو غيبقى لي هنايا؟ الا درنا بريم لهادي غتبقى 51.832 زائد شنو عندي هنايا؟ غادي نشتق هادي بحالاش هادي بحال الا عندك اكس او كاري. الشق ديالو هي 2 فوا اكس، هي هادي اللي عندي هنا 2 فوا 0 زائد 2 فوا 0.139 ان 2. مزيان دونك في 2 بار شحال غتساوي؟ هي 51.832 زائد 2 في 0.131 2 فوا 0.139 عفوا. شنو غتعطيني؟ هي 0.278 0.278 دونك زائد 0.278 ان 2. مزيان دونك دابا لقيت في 2 لو فولوم مولير بارسيل اون فونكسيون ديال ان 2 اون فونكسيون ديال ان 2. دونك دابا بغيت نحسب في ان بار. دونك يمكن لي نستنتج دابا في ان بار.
دونك باش نحسب في ان باغ عندي اللي مشى اللي قرا الكور اللي درت في لاشين، تنعرفو واحد لا تيوريم كتسمى تيوريم دولير، راه درت ليها ديمونستراسيون في الكور. دونك دابخي التيوريم دولير شنو كتقول ليا؟ كتقول ليا بلي في توتال كيساوي لا سوم ديال ان اي فوا في اي باغ. انا شنو عندي هنا؟ بغيت ان ان و ان دو، بغيت في ان و في دو. دونك في شنو غتعطيني؟ هي ان ان في ان باغ زائد ان دو في دو باغ. غادي نوقف حد هنا. علاش؟ حيت انا عندي غير في بغيت غير في ان و في دو، كنطلبوا مني في 3 غادي نزيدها. مزيان. دونك دابا شنو غادي نستنتج هنايا؟ بغيت في ان باغ صافي. دونك عندك ان ان في ان باغ شحال غتساوي؟ غنخليها هنايا، غتعطيني هي في توتال ناقص ان دو في دو باغ. مزيان. دونك في ان باغ شحال غتساوي؟ هي في ناقص ان دو في دو باغ على اش؟ على ان ان. مزيان. دونك في عندي في دو باغ هي لقيتها غادي نضربها في ان دو، وعندي ان ان غادي نحسبها. مزيان. دونك غادي نحسب ان ان. دونك ان ان هي ام على غروند ام. مزيان. في السيري نمشيو نشوفو في السيري ديالني شنو عندي، شنو عطاوني في السيري، شنو سميت ان ان. خداو الماء هو واحد، وخداو اسيد اسيتيك هو واحد، وما نساوش بلي عطاوني 1 كيلوغرام ديال الماء، وعطاوني لا ماس مولير ديال الماء. دونك غادي نحسبوها عادي. دونك ان ان ايكرا ام على ام. دونك هي لا ماس على لا ماس مولير. ام هي 1 كيلوغرام، دونك هي 1 كيلوغرام غادي نحولوها لغرام. دونك هي 10 أس 3 على لا ماس مولير اللي هي هادي 18.015. دونك 18.015 شنو غتعطيني؟ غتعطيني كتساوي 55.55 مول. هي هادي. دونك لقيت ان ان. دونك كلشي عندي في توتال، عندي ان دو، عندي في دو، عندي ان ان، عندي غادي نحسب في ان باغ. مزيان. هادي ان ان. مزيان. دونك غادي نمشي باش نحسبو في ان باغ.